صباحو. اهلا سليم. شو قبل الضوء؟ شو خيي؟ خير، شو في؟ شو هالنكش هذا كله؟ والله عم مثل عم بحفر، عم بنكش. لحظة لحظة لحظة، ريح حالك شوي، ريح حالك شوي. شو هالنكش هذا بقى؟ لشو عم تنكش؟ ما جاي الانتخابات هلا قريبا. شو جاية؟ الانتخابات. شو خص النكش بالانتخابات؟ كيف شو خص النكش بالانتخابات؟ شو دخلها بهذه؟ ها؟ ما عم بنكش. شو عم تنكش؟ عم بنكش ملفات. شو؟ عم بنكش ملفات. ايه. ما رح اترك ملف ما انكشه. اها. ما رح اترك مقبرة جماعية ما انكشها. اها. ما رح اترك اخضر ويابس بدي انكشه. يا لطيف. يابس واخضر ويابس ويابس بدي انكشه. ما رح اترك شيء واقف على اجريه الا ما بدي انكشه. هلا هيك بيحضروا الانتخابات بالنكش؟ ليه شو كيف فكرك بحضروا الانتخابات لك؟ شو بدي اتكل على اصوات العالم؟ وعلى ضميرهم؟ كيفك انت؟ منيح انا. ولو؟ تابع النكش لك. لا اخرب الدنيا وحياتك. لا روق يا برار، ما تجن، لك ما تجن. بدي اخربها للدنيا.